يهبلي أب كل قرنعة عالم تركوا وجناتي سلام لك أبز لهم وزحلنا لومي ترخينا زلنا أبز حدا جاز بصحة بيت كريستيان بيترسو باولس قدام أورد عفلا طابع عدشن برخت قشة حبات بهالبوتا ترخينا لنا كوقسم تبقيسنا مقالة كمقالة انت ما تجو كاب كوروم ناي 13 كيلومتر رحلة تركب إذا حدا جاز بصحة بيت كريستيان مخعزم عدى أو جنكت أو تشجر أو حدا جاز لو متواتم دورم تعاصيلهم أو كن ليس أجمع ودي أمزلو وجناتنا ياو دحر سالستي كوقسم تبقيسنا مسحوي ممر ملوك هم مقالة أفتبوتا ترخينا لنا أو مركبنا خا تعدي تجنيو تقدم تعاصيلو متشم زعبي كقدم تعاصيلو زعبيت كدبر تعاصيلا تسمع عند كترين تلا حبت عم زحزنيو إذا كنا تاتنزو وقتن كعا دعمي أبز حزن كنا تاتنازل لنا عدبارات كم زي كون تلو قدامات كم زي كون تلو جزين تأي وزبل حسابي أتوقعمو مسفاد أملاح كن قعزنا كابناي مكينا قعزونا أجرينا قعزنا لنا خابزنا نالو ناي ساعات قعزو سلازلو أبوتات تعدي تجلبيتهم كلهم علل النوال تقبيلا منا أفراسهم حيزهم كلهم تنعم حيزهم يو تقبيلا منا لو نحنا بفرس نفتي كم زخورنا نمبر بأجرنا نعطينا جن فرس حيزهم سلازمسو بفرس نفتو تاخنا بتصحينا التقدم تعيقت إموه انتهي سيو خينو بخميس تقاصيلو بخميس أوصيحو زبل إنكنا يبوتاتنا نعدتاتنا سمعنا تاستقاصلت بيت كريستيان ويكع تقاصلت دبري نواهاتكم نقربنا مو فساو عزنا مسنا حبركم قاعد تسفى جبر كاو كورم ناي لقاح منبرتاوت ناي لقاح لبسي ناي لقاح مصحف ناي لقاح نبرت حزم يمزقو عزلو مسنا نو بوتات هزي تتلقي حم نغزي تقاملو زلو نبرت بزلا نخرف لهم تسفى جبر يا حزخا ابقال تقريبا لنا لوا مسفاد املاح منفساو عزنا ويكع عزنا مسنا قاعد تسفى جبر نوح رعاتنا تقعدنا زلنا نزل نوح رعات كع واقف تقول تسفى جبر اذا هذا ممر ملغه مي حد يرو وعزق مي ناولي أنا ما حد يفسر مالش العاد قبل انقدي فرس تقريبني قالوا كاوز انت حرب قرنا هنكرسه زين خل نخالنا نيرنا كن كافورنا قدينا واي بس معه أتهنو ودقنا واه مرحك يا جوهر هس حزيلو بقى خمس جرا مخبيرة من أنه قعزنا نبذ استعصلت بيت كريستيانيو تيز خبر ويكعن خبر كوين يا أخوانا جن قد بيت كريستيان سلزي أخوانا نعيو يو ساعة مودة أتحبركم ناس أنو حقا تسفان قبر تسكن ودقا تسكن وص عين فلت انزامن قد زي هي أي تقول يوم أزارياس اي حمشة دقيقة 10 دقيقة تريفانا لا إذا قدام نحن أتوا I think زي عندي حكي زين يا أو قعزنا بمكينة كاب كوروم أب عاد شنبرخت بحال نشتي مندر كاو خعب بزي فرس غير ما بزي خبيره من الله حجي زمولادي سلازو تطزلو انا زوان سلازلو خقر سلازلهني كابዛ فرس كوردي ياو انا من اسير كل اسمدي عقبتيو منقدون سلازخ مالتيو ياو وغناتي كعا نزي سناي زغورو ابوتاتنا عدتاتنا انه بيتكشانمي تقاصيلوم ود عدخون كالي عدخون اب دغ زلخا او وشط زلخا اب زحلخا هلخا زمعديم زري وازنور قدام زمناي وازنور بيتكشانم تقاصيلاتهم اب چنقر زلو محبرسم ياو مچم حدا بيتكريستيان حدا دبري اب صحاي اب قري اب ماي اندحر كوينو كنتاس زلمدو قدامم تقاصيلوم منا هنطيقم خزلنا انه فت قدام بصحنا لنا مسانا خصع مودا تمرها غورنا ختصنحو تسفا قبر خسنا يا خبرتي حبلي ولاديه نسن بዛ فرس يديو يمصح يمصح يا ولو حديراتكن صنعت حباتكم مخنياتو
سفرنا أيا جزانا أيا تعطيلا سمعنا كبرحق عدينا مسينا كن أيتم بعولدي نسنا يكونون يخيليو نبرختون كون يخيليو نحقوسون كون يخيليو እግዚአብሔር ዝፈቀዶ ይዝኹን ኩሉ ዘመን ስለ ዝሓመቀ እዩ ዝኩሉ ዝኽወን ዘለሞ እግዚአብሔር አምላኽ ኸበር ተዕክን ተሐመድ መሲልክነ ዘለኽን ምህላኽን ሰምዒ እግዚአብሔር አምላኽ ከዓ ባዕላታ ደብርኽን ታታወትክን ምሕረትን ሰላምን ከውርደልኩም ፈቃድ አምላኽ ይኹን ካብ ርሑቕ ቦታ አና መጺና ዘለና መምህር ጸጋይ ይበሃል መምህር ሙሉ ይበሃል ዝሓወይ እሱ ካብ መቐለ አነ ካብ አኽሱም ኢና መጺና ጉዕዘና ናይ ሰለስተ መዓልቲ እዩ እግዚአብሔር አምላኽ የበርትዕኽን አደታተይ تحمد مسيل كنا زلخني أغلقن سلسة معلت أربعة معلت حمد مسيل كنا لخن تزقمكم كن سمع خامس إن لنا مو حزب عالم سمعوا شجركم كفتح لكم تازع بيتكم دوركم قدامكم كتعريل لنا مسينا من أولاد كم يحضر كن ولا الممر ملو نحن حضرات كن ولدنا كنا معلقن كم كلال يلخن سيابير أملاخ نبعت راهيل سمع نبعت راهيل تقبله نبعت كاتن يقبل فطاري بحقي تزقم كفيديو ولدنا معتنا الدرس لزلنا انترينا ين هزبنا خاطر لو هزبنا كل عالم زلو بحق زتاوت تاي مخنيات كم زخونه يفلطن تقاصيل حدير له እግዚአብሔር ንጽቡቅ ሐሲቦ ኮን ይኽእል እዩ ኩሉ ሕማቅ ዝገጥመና خننصر ንዘሓሮ ነገር نخد كيدانا نخد حنا كيدانا فايدا نخد حنا سمعوا
مسكم دحند لخاتكم ممر صقاي يبهال أنا مماصتي كع ممري ممر ملو يبهال أنا كاو خصمي مسئة بعدما ناي ممر ملو يخع مسئة سخام مقالي مسئو ناتي قعزو ناي كل تماعلتي ناتو خع خام مقالة نابزي ما جو حاديرنا مالتي يمو المس 350 كيلومتر مستدمر 400 كيلومتر أكاوي يتقعز مسئة زلو خمس مسارحتي ممسئة مخنيات أو حزن سميعكم أو حزن اللخم سمعنا أو تشينك اللخم سمعنا أو تشجر اللخم سمعنا أين مسيناكم مخنياتو رحيق يكون كاوخسم قربايو تግራይ قربايا كاو ጫፍና ጫፍ ክትከዶ ግን ናይሎ መፈታን ጉዕዞ ስለ ዝኾነ እስክን ዓናይ ድሓን ንሪኦ ኣለና ንሰምዖ ኣለና እቶም ወገናትና ግን ዘዕበየቶም ደብሮም ተቃጺላ ዘዕበየቶም ገዳም ተቃጺላ ኣብ ኣውየት ኣብ ጫውጫውታ ኣለዎ እሞ ከይድና ንርአዮ ሚልኒ እሺ ኢልና ተማሪሕናና መጺናኩም ከም ፈቃድ ኣምላኽ ትጉዕዞው ናይ ቀሊል ኮይኑ መጺናዮ أفراسكم تغيركم تقبلكم سراغ لكم غيركم تقبلكم أبزي بصحكمنا لكم اتخويني وصن حتى قدام محزني بطعمي محزنه مچنقي أبيت كريستيان يقاصل عين ازي اتقدم نسمع نري اندنرنا بغبر اكي زقاصل نار مولو انت مولو يعني زلو حدا بيت كريستيان بحدا وغن يچلف يبل بحدا وغن قرمم يبل ينو نري انيرنا ግን ንጽቡቅ ክኸውን ይኽእል ይወለደይ نسناون كخونلكم يخونيو نبرختون كخونلكم يخالي نسو كخون يخالي لنا أنا كل من قد تقعزنا مسينا صنعتي هاوكم برتعوني هاوكم نتاز فرست نتاز عنوات دوركم እግዚአብሔር አምላኽ بطوابو زي غير خون يخالي ما نزا قدام زي عرقانا زوصت العلت حقوسات مصل العلت كعخلو يخونيو تسفخت قرص يبلكم نزلنا لغزي فتاني بحقي بتلي سمون زي أو أرسي زبهالكم عينت أجام أبزي كعقلتي المحاد مشت مهانا بتعمينا حزينة كم زي عينت كأصلو خم زي عينت حزنون رئيف اللتر بتعمي يتقاصلو خرطة له بتعمي أوياتكم جنكم بخياتكم كعيسم مع الناس لازم نرى حد فيديو درانا كندك كسن كنهرسنا كألنا نمو زيابير عملا خبر تعقميت أنكركم عرقنا واتي الله زا قرما زلوا قدامكم عرقنا واتي الله زا ملك عتبيت كرسيانكم مو ناو قرما أخت ملسلكم إياه نحنا وناي تسفخ هلو يقعزنا لنا مسينا نحنا نحدن كلتن قداماتكم زينا بلنا نزور مو ددحرينا خا قبرت سنة سعيبهم نتاز عرقت بيت كريستيانا وأم نقرو لمو تحدى تقراوي تحدى ارتراوي تحدى ايتيبياي كله كريستيانا ونفس زلو وسب يحجزا بزي مسرت كعانة تعرقنا زوصت تحدن كلتن يلو ودعد يخون كالي يخون بيت كريستيان زفتو سب كحجزكم يو بمواليز كله دخام كفيل لا مسيناكم زلنا موبوتاتي وقناتي تسفاي قبر يعرقنا خملس الله زا قدامكم زا بيت كريستيانكمون تسفاي تقرصيكم عدتاتي كعام هلاخن بخياتكن طرحنا زا بيت كريستيان زي ايكونتن تزري ازرفركو تزرع اخو بخياتكن تنكرارو تحمد تخدنو نتا بيت كريستيان طرح يكونتن بيت كريستيان نفلطات هنص انديا بيت كريستيان كعان نسخاتكم هنا ابزي حسعات كع كل فراس خوين يزلو سونا بز خرز طفالو سونا بز خرز ودقلو غزي سلازلنا ويو ندقخنون بخيالو مخن وينا تعلمونا يحزن على أخن اتصلوت كنا زهن صازي أطرح خيط خوونيا نتعلم ملو أبتشين كزلوا وجن كن بخيال يخن تبخيات كن عية تجنزي وياله نسخ عيوكين نسخ حزينني تحمد مسيل كن أزلخن نتعبر خازل ولادكن نتعب سدس زل ولادكن مثلك عن زابي تكسيان نتقاصلت ريوج إنك زعته ولدخن ولادكن أو خنكن بخيا حزن موت بخيات كن تحزن كن صلت كوني ولدي إحنا خابر كخونا نعيو أبوتاتي كعا حسن حمد نقربكم كتعرفوا أخ ما جوخاتكم من الوقت سنكي كحدن كلتن قبر سناي كخونيو تقولوت كعكاخاتكم كخوني مو እግዚአብሔር አምላኽ የበርትዑኹም የጠንክርኩም ጊዜ ኸይን ወስደልኩም ኣነ ወን ክንዱዚ መምህር ሙሉውን ክንዱዚ ከነውግዕሞ ጊዜ ኸይኸደና ምናልባት መምህር ሙሉ ምሰውግዐኩም በሓባር ካብ መንጉኹም ተስተሰምዐኩም ሓዘን ክተዋግዑና ክገብር እየ ነግረ መንገዲ ግን ካልኣይ ዓዱል ዘይክረክብ ስለ ዝኽእል ንእሽትለይ መዋዕ ሒዘ መፅእ ኣለኹ ተን መዋዕ ንዓኻትኩም ረኪበኩም ከፍ ክብል እዚ ቪድዮ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ካብ መቐለ ማይጨው ካብ ማይጨው ኮሮም ኣብ ኣኽሱም ከዓ ንመቐለ ኣነ ወናይ ተጓዓዝና ምስ መምህር ሙሉ ምስ መሰራሕትና ኣብዚ በፂሕና ኣለና ያው ኣብ ወረዳ ኣፍላ ከምቲ መእታዊ ዝነገርናኩም እዩ ጣብያ ዓዲ ሽምበረከት ዝበሃል ቦታ ዓዲ ሽምበረከት ኢና ኣጥቢቕና ሽም ሒዝናያ ዘለና ጣብያ ዓዲ ሽምበረከት ቁሸት ሓባት ዝበሃል ቦታ ብልክዕ ኣብ ቪድዮ እንዳረኣኹም እና ተቀራረፀ ትሪእዎ ዝነበርኩም ቤተ ክርስቲያን ናይ መን ገዳም ተቃፂሉ ሙሉእ እንትሙላ ዓንዩ
ዝህዝብ እዚ ከዓ ጭንቂ ቀንዲዩ ሳልሳይ ራብዓይ መዓልቱ ኣብዚ ኣብ ብኽያት እዩ ዘሎ ሓሪሶም ክበልዑ ይግብኦም መስኖኦም ኣልሚዖም ክበልዑ ይግብኦም فقد نابرأم كنوري قبام نيرو نوه الثلاثة معلتجن زي حسوا حدا جاودي قوام بيت كريستيانا معاني الله نزي أنا مرأيك عبز قدام زي شنطرون ناس سجرنا قدروا الناس عرفنا أبزي بس إحنا لنا خامنا ويحقوا زمو بوتاتنا ملك عمن خناتاتهم تري وملخهم زين السم مسيلهم زي سرحوا بوتاتهم زقبلوا بيت كريستيانا متقاتلوا أبجين قالوا من البات نبرخت نخون إحنا بسرخينا لنا برختكم ريحكم ليخكم إدكم سنزيركم إذا قدام زي أخذ حجازن كتسجنن كتجور تسفى جبر ياون حنا مسدخامنا سلازخونا ملك عزلو وقعخنا وقعكم ما ينخيلن ملكعو تهزو بعللو ملكعو تندتاتنا لو ندابخي قالو امو ناتاتن بخياس سمعكم كاب حزنن كاب شجرن كتواصوم تسفى جبر ابا تبهال حفتين زخونه بيت كريستيان هابل زبلتنا حفته ايو 50 قرشي ياو كم فادا ملخ عدلا غيرلا نابزا زعرقت مبزا عرقانا سرايت بيت كريستيان 50 قرشي سيدهلي نسعزلكم مصيلخو كحسات تبهال حفتيوناي ولت مدهن يلكا لتبرهان يلكا بشم قدوس غبريل بصحلي زبلتني انه انا بيتروس وباولوس قدام مصيلا لهو فقد سلاسي زبال حاوي كعا بشم سلاسي الكاب صحلي بشم بيتروس وباولوس الكاب صحلي زبلن 36554 حزلكم مصيلخو ناي سلسيم تدميرو ماتو كخوننا 96554 قرشي نا حسابكم اتاو خغبريه ناي زدبر حساب هلي لتسفاي غبريه زين ماتو مباين ناي حاوي ممر ملونكم غيرا كاب طرحنا ناتويلنا حيزنا مصينا لنامو اموداتا ملختكم سمعوا ጭንቅኹም ሰሚዑ እንተስ ብደገ ዘሎ እንተስ ብውሽጥ ዘሎ ሓገዝ ክገብረልኩም የዘላቦ እግዚአብሔር አምላክ ናፍታ ዝነበርኩምና ሓጎስ ተመሊሳ ናፍታ ምዕርግትን ምቅርትን ጽብቕትን ነበረ ደብረኹም ክትምለስ ፈቃድ አምላክ ይኹን ዝነበረ ንጻንሒት ኣነዚ ዝመስል ንሓወይ መምር ምልኽዎ ትዕድል ሰናይ ጻንሒት እግዚአብሔር ይመልሰልና ናይ ሚድያና ብጣዕሚ ንብዓትና ንጸረኩምና ብጣዕሚ ኣመስግን ካብ ቃጽለ ያውታ መልዕል ምኽንያት قلت ياو مرقتايو تدلي قوميو تدلي ياو بدليوتو يدحدر يقوم ونيو جروني حصبي يمغوني دسرولوني يمغيو ابيت كريستيان صقعي نبر معناتي كالزي تلعلو ياو حنا تشودنا لنا تولادي بدبل امنت تشودنا لنا ملعلو ياو بتصقعه بتدنورو صقعه العلو ياو اسكعزي شجر كعقمنا اللعلي حيقنا نفسنا دسبر طرح خوص خداخد تقعات بصحنا لنا احنا ياو دنيخا بدغ يهون بوشط بدغ دنو منغستي يهون ماننياو ااداونا زرغحنا نلمنا لنا عند زخون تاوت ولتنا داصنحو قرستات تامانا يرخونه تاوت مصقعي يرخونه تاوت حزي عمد حقنات صورلو سلسته معلتون اخل دحدغ سب علنا سلازي احنا طرعنا نقصل طعمنا مسجن يقنيلنا دبر برهان حواريات مالتي زبال قدام كم ورد أوفلا قدمت بيت كريستيان مالتيو زي صقم زي زبصحا رداتك تقبر لنا كاب عالم ملء ابز نودخا حزبي منم نجر ناي بيت كريستيان من محدار كم محدادر ناي وجو سنه سرعه زي يسرح حزبي ابدخنا زودقه اوصمنا زودقه قد محزون بصوان كباند زرخه حزبي حزي زي بيت كريستيان كاسا خلاص لزي يخل بعالم زلخا حزب كريستيان خوينو جن بيت كريستيان تسريحه تقارص انا احنا بخياتنا خنا قارص نخيل مالتيو ابزياك تحاورنا عالم بموله مالتيو ميدياتات مصاخم حوارياتات تاخاتكم مصاوم يوم حزين مالتيو دكماتات حمومات سنكلاتات اذا ثلاثه بعلتي مثال لا بخينا عليكم ويتانا سئنا ورياسئنا حيث خال علي له همتي دمت أخم ماني اشتتيا دقدقة تخارطة يفتني مبالي سئنا لا بخنا سلرخونا عبدتاتهم نشتي تسرح لنا تدفعني لنا مالتي أنا حازي بوزي حجر سلري يفلت بتاع نعلم أنا داقنا خوا مسالم سئنا هم خال أدخلنا مالتي بوج قاننا سلسة معلتنا لا بخنا زرزر ساتكم ممصاكم كن درغاد تسالمنا معناتي يقني تخسيان زي ساشعات زخلابه تخسيان قداسه كعصاي تعصوي مكنياتو هافت سلازلو خاز كن هافتو زخلا مغرجو زخلا كورو زخلا صناطل مقومياو ورقتاتيو ناقدم قرصياو مالتي بزي كتكاد يبحال اسكم سنن مصاكم كن كتكالنا امنتنا نعرفي خل كم قرطتات هاوز ورقم نقرا حود والعم
نجا واحد تمولنا دول ساتهم تساهم تسفى يقبريه خذوا تحاورنا سب سلطان ياهم كأكسو هجي وقت بسيونيو وقال الجاهر من يرسالي كأكسو من دعمة تهم جن حنا تاني زارو خوينا ساتهم جن بوعل جورهم هم راحتهم تسفى قبر له أنا يقني له ممهر ملو هايل سلاسة وشت أو مديانا ممهر صقاي قبر سلاسة قدام مديانا كواكسم إزي صقامزي رؤيو دخمنا سلشونا زخل عقابن قلقلتن ببقلي تقبلنا كعاد شنبركت اتي كاود موصنا لمنجدي اتي ماكينا زي اتو منجد مخانو زتفلطه خوينو هزونتم مدياتاتنا اذا منجد زي منግስት ንክፈልጦ መንገድ ንክጸረገልና እቲ ቤተ ክርስቲያን ወሳኝ ኮይኑ ንክሰርሐልና ርእይቶም ዝሃው መድያናትና በጣም ያናና መስኩን በመስጋና ማለት እዩ ቃጽሉ ላፍት ክፍአት ደረጃ ዝበጽሐ ዓለም ረደኦምናዮም ነጋውን ሓገዞም ንከይፍለና እዝናዙ ዝንሄደካ ማሕበረተሰብ ቤተሰብና ጸገሙ ድኽነቱ ዓቅሙ ስለዝረእይዎ እዞም ምድያታት እዚኦም ኣብ ካልኦት ምድያ ካልኦት ሓገዝት ምድያውን ሓውሶም እዚ ምድያና መንገድና ንከጽርጉልና ብፍሉይ ሓገዝ ንከውርልና ተስፋ ንገብር ያቀንየለይ ሰላም ለማዓንቲ هم تفلت أفتي محورا ميديا ترى لهم كلهم عمل عالم دنياهم تنحزن دخون في السامي وردا أفلا طابع عدشن بركت قشت حبات لتفتر قاتلو بتعني حزب كريستيان بمولو أو عالم دنيا بمولو هم ده حزن فلتينا سلازي لما أنت حنا لدم سألنا بتكبر بأكل أفتبوتا دنيا سأجم رئنا مستهزبي تاي عينتيو من الشاو تاي سأجم تفطر دبل بحد لا تناجرنا وعلنا هنا مالتيو سلازي أزي بتكريستيان زي لادنا وركم اللستة خوينو عمل عالم دنياهم بتلعب دعوة مالتيو سلازي كلهم حزب كريستيان حلنا دن هو بمولو زدير شير لك حل في ولي بمولوهم هم اللي بركة برها بريكس حابشاوي جزاء سحاق ارتفلالنا محورا ميديا تكمتي إذا نجر زروقهم كي يتحلفوا بتكريستيان ناشن نملكم علينا مالتيو سلازي كلكم عمل عالم دنياكم زي كي يتحلفوا شير ولنا خزون إذا بتكريستيان زي أفصام أكسايد يصحوا قولنا خونو ياو باسم حزب كريستيان باسم عزمة ولاد عدل من لناكم مالتيو تمقدسي حيزي زي قدسي نيرو كني ماليت مقدس يادنت الله ان قدسنا بيت مقدس ينزلنا ولا ياو تبيت مقدس ريوالهم عانيا منن يولا ياو زي ما سفر منورتاو زنبر ቦታ እዩ ياو تريوالهم بفولي هنصات بفولي ጥበብ ዝተሃነጸ ህንጻ ቤተ ክርስቲያን ነይሩ ነው هذه ياو ጥራሕ فحم طريفه ማለት እዩ فحم ጥራሕ طريفه بጣዕሚ ዝሕዝን بأونت بጣዕሚ ዝሕዝን ከምዚ ዓይነት ሓዘር ከምዚ ዓይነት ጭንቅር ይፈልጥን ሙሉት ሙሉ ተዓጽሉ ንሽተይ ሊትርፈው ምን ያ እንታይ ስርኺዎ ከምዚ ኮይኑ ብኸመይ ሳብዚ በጽሑ ከተልተለኻ እንደ እንጸንሕ ምሳቶም ታይ ገጢምዎም ሰማዕና ዘመወለድና በጣም ያተሐዝን ክንዲዚያ ታክል ያዘ ተረፈታና ከምዚ መሰለ ሐዘን ከምዚ መሰለ ችግር ወሪድዎም አለቦታትና ምናልባት ግን ንሕና ናብዚ ዝደኸምና ለምክንያት ቁም ነገር ክህሉ ይኹን ብዝብልና መጽና ወገናተይ ዝፋዳ አምላኽ ዝኻልኩም አኹም ትገብሩ ያው ናዋኩም ኩሉ ነገር ናርወልኩም ናይረዳኒ ግን ንሕና ብጉልበትና ክንደክምና ንስኻትኩም ካንሽ ለይ ካፍታ ዘላትኩም ድብሪ ያብልኩም ወአኹም ካብዚ ዝዓቢ ጸገምን ካብዚ ዝዓቢ ድኽነትን ካብዚ ዝዓቢ ሓዘንን የለንሞ ቤተክርስቲያን ተገብሩሎም ይዝብል ደኾን ይህሉ ሓደ ዓሻ ኣይኮነን ምክንያቱ እዛ ቤተክርስቲያን እዚኣ ዝዕበየቶም እዞም ኣቦታት እዞም ወገናትና እዚኣቶም እዚኣ ያብያቶም እዛ ቤተክርስቲያን እዚኣ ተቓጺላቶም ከዓ ያው ናብዚኣቶም ወጨነዎም ኣሎ ታቦት ያው ዳስ እንዳሰርሐ መርኪብናዮም ዘለና ታዳስን ክንሪአከምናና እግዚአብሔር አምላክ ካብከም ዝሰለ ሓደጋን ችግርን የድሕነና ቤተ እግዚአብሔር ተቓጺል ዘሎ ዝዓምና ንገብር ከዓ ፈቃድ አምላክ ይኹን ሰናይ ጻንሕ ትገበሩ ያው ዞር ዞር ኢልና ክንሪአከምና ነፈጽምቱ የሪኢኹም ምናልባት ማዕጾ የድሊ እዩ ቆርቆሮ የድሊ እዩ ባህር ዛፍ የድሊ እዩ ስሚንቶ የድሊ እዩ ቀለም የድሊ እዩ ብዙሕ ነገር የድሊ እዩ ነዚ ከዓ መልእኽትኩም ወሳነ ስለ ዝኾነ ብሓጺሩ ትዕርቃን ናይቲ ቤተክርስቲያን ኣሎ እቶም ኣሕዋትና ኣብዝ ንኣሰት ክሳብ ዝዓበየት ንክሕግዝኩም መልእኽትኩም ከነመሓላለፍ ኢና እግዚአብሔር አምላክ ፍጻሜ ይብጽሕኩም እግዚአብሔር ይፈጽምኩም ሓዘንኩም ብኽያትኩም ጭንቁኩም ይራያልኩም እግዚአብሔር አምላክ ጴጥሮስ ወጳውሎስ ንዓመታ ጴጥሮስ ወጳውሎስ መቸም ሐዋርያ ወይ ከዓ ትዝቅጽል ወርሓትናቶም ይነሩ ካሊኡንኩም ዓመቶም ተኸዲንልኩምስ ሻሽ መሲሉ ማዕሪግልኩም ክረአ ፈቃድ አምላክ ይኹን ዘምሖተይ መናእሰይ ውናይ ስራሕኩም ስርሑ እዚ ንሰርሖ ዘለና ብዓብይ ድኻም እዩ ንኩሉ ተጠቃሚ ሶሻል ሚድያ ንኽባጻሕውን ግበሩ ቦታትና ብኽያትኩም ጸለትኩም ንሰማዕ ምናልባት ዘንወላዲተይ ዝበለኦ ኣብ ገጠር መንፈሳዊ ህይወት ኣብ ገጠር ጽድቂ ህይወት ኣሎ እዩ
ምናልባት ከዓት ዝበሎ ኸዓ بدارات مخالف كيم ودي قمت هالي حدق دق قبلكم قداي بيت كريستيانكم قداي جزاكم جورو نمالتي انت نولاديت مو تيتقايمنا بحدا غزي ذا بيت كريستيان تم ولادوناي اغاطيمو ومبر እግዚአብሔር ፈቃድዎ ከዓነ ፈቃድ አምላኽ ወይንበር ሰብ ኮነ ኢሉ ክገብሮ እኮ ይኽእል ግን አጋጢሙ ኣብ አጋጠመ ግን ክጽበቀልኩም እዩ ኣብ ጽብቆን ኣብ ሓጎስ ነብሰናይ ነራኸበና ተኸዲናላ ሞ ንዑረይዋ ክትውልና ተስፋ ገብር እግዚአብሔር ይፈጽመና እግዚአብሔር ያበለይ እዚ ተርፍ ሐሳብ ነይኩም ኣብ አክሱም ይዝነብር ገዳም ሚድያ ዝብል ሚድያ ነይዎ ተፈላለዩ ጽጉማት እንዳጎስጎሰ ዝሕግዝ ተፈላለዩ ገዳማት ዝሕግዝ ሓውና እዩ ኣብ ኦፍላ ከምዚ ገጢሙ ለምስደወል ኩሉስ ሓንቲ ግዜ ይዳገመለይ ስሩ ካብ አክሱም ክሻዝ መጽእ የጸበየ እምበር 26 ና መጽእ ነርና ካብ አክሱም ክመጽእ 26 መቐለ ሓዲሩ ትማል ከዓ ማጨው ሓዲርና ትጉዕዞ ትሪእዋ ተለኹም ኢኹም ናይ ሎም ነዳዲ ይርአ ኣሎ ይና ሓንቲ ሊትሮ ካብ 650 ክሳብ 800 ቅርሺ ትግዛእ ኣላ ትመንገዲ ሪኢኹም ማተኹም ከመይ ትሰቃዩ ወላኻት ንሕና ሰብ ሓደ መዓልቲ ኢና ታይሎም ብዙ حوزينا كتولحات بحال عد الناسي تولحات بحال حصة بزح حصة ينيوا دحر حنت قاشا متين كاودو عقد سوا حديرن حصة دبد بيلون دحر نقو العالات نصل انصو يطوت حصة اتم عدي اتم حواتي تاي بحال زعدي لهم تولحاي لمون وامو خلق سلا دو زعدي تاخت بلا تولحه انا سكو هدلك مريت يوغها ازغي خندم مسخ صنحه إلين القيسان يبال ويلو انزوزني حزبنا حميمو ما بحكمنا بمنتاي يخيد حارسنا بحكمنا بمنتاي تخيد يزحزنا كامبر نحنا ما نحد ساعات سباتنا تزل من قد مصقماينتو تزل رحقي كاو كتما خرب بماكينه تغعز ناس تنا ماكينه من قد وعلو كندي حار غوص يزلو كاو እንደገና በበقلخاتم بسجار بقلخاتم كيصقمنا تغعز ناس ዝተረፈውን በእግርና ደይብና በጽሕናውዚ ከቢድ ቦታ ከቢድ በጽገሚ አቀማምጣ መሬት ዘለኩም ህዝብ ይኹሞ ነዚውን ዝምልከተ አካል ምምሕዳር ብፍላይቱ ስርዓትና ትዘለና ናይ ሰላም ኸውና ናው ንውር ምስተመልሰ ዝዓድዚ መንገዲ የድልዮ ትካላት ሕክምና ውን በቀረው የድልዮ ለዚ ጸገም ዘሎ የመምረይ በሐቂ ኳዕ መጻና ለማዓንቲ በሐቂ ኳዕ መጻና ክምጻ ዝግብኦ ሕብረተሰብ እዩ ተስፋ ይገብር መምህር ሙሉ ናቱ ዕድመይ ኣነ ናብዚ መጽ ያው ስለዚ መጻና ከዓ ትዝገጠመና ሓዘን ሓዚና ኣና بممصانا خات حقوسنا انا مخنياتو ممصانا واغا كهلو خوني لسلازامن مالتي بزحات يريو قنيميوم ግን ናብዚ ደፊርካ መምጻ ድማኒ ከምቲ ዝበለ ስለዝኾነ ዋጋ ክህልው ኢልና ስለዚ መጻናናሞ አጅኹም ተስፋይ ተቆረጹ ምናልባት ንሽተይ ወህብቶ ካብ ገበር ሰናይ ሕዋትና አና መምሩናይ ንይዎ ሰሚዕለኹ ሚኢትን ገለን አናውን ተስዓን ገለን እኔ ለኹ ብስተኻለ መጠን 200 ሺህ ከመላአየን ዝኾና ተንቅርሽ ማለት እዩ በዚ መሰረት ከዓ ንሽተይ ነቲ ዝዓነወ ቆርቆሮ መخدني ወይን ድማ ነቲ አበረኻ ዘሎ ታወት ገድግድኩም መጽንሕ ኮነኩም ይትንሕና ንወኩም ለማዓንቲ ጻኒሕትና እዚ ይመስል ከምቲ እግዚአብሔር አምላኽ ወፍ ድግፍ አቢሉ ካብ ሕቅ ጎዞ ኣብዚ ዘብጽሕና بسلام ንኽንመለስ ከዓ ጸሎትኩም አይፈለየና እዚ ገዳም እዚ ኣብ ዕንወት ኣብ መከራ ኣብ ችግር ኣብ ዕርቃን ኣሎ ሓገዛትኩም ከይፍለዮ ህዝቢ ይበኪ ዘሎ አውደ ምሕረት ናይ እዚ ቅዱስ ቤተክርስቲያን እዚ እሞ ኣሓት ወገናት ዝከኣለኩም መልእኽቲ ብምልኣኽ ኣብቲ ስክሪን ወይ ከዓ ኣብቲ ቪድዮ አካውንት ናይቲ ገዳም እዚ ክንገብረልኩምና ስልክ ክንገብረልኩምና እንዳደወልኩም ሓገዛትኩም አይፈለየ ይኽእለኩም ደሊ ኣብዚ ሕዚ ብዙሕ ነገር ዘሻቀሉን ዘጨንቁና ኣለውና እዮም ብዙሕ ፈተናታት ኣለውና እዮም እዚ ኩሉ ፈተና ንኽንከል እግዚአብሔር አምላኽ ይበርታዕና ይጠንክረና ኣብዚ ሰዓት ብዙሕ ችግራት እዮም ዘለውሞ ነዚ ኩሉ ክኢልኩም ሓተይ ወገናት ኣብ ደገ ዘለኹም ተጋሩ ኩነ ኤርትራውያን ኢትዮጵያን ብምሉኹም እንትገብርዎ ሰናይ ስራሕኻ ዕድመን ጥዕናን ክበኩም እላቦ ኣብዚ ዘለኹም ሰናይ በረኸትን የብዝሐልኩም ዝነበረና ጻኒሕት እዚ ይመስል ዘለና ሰዓት ሓፂር እዩ ሕጂ ይመስይ ዘሎ ነስ 7 ሰዓት ኮይነሎ ኮሮም ወኸኒ ማጨው እንዳልና ሓደ ናይ በረኻ ስራሕትና ስራሕና ክንከድናሞ ساعة فصامة ساعة مشتو زحلونا እግዚአብሔር አምላኽ ክብር ምስግናን ይብጽሐዮ ኣብ ሰላም ይረኸበና እዛ ደብረ ዚኣ ዕርቃን ዘላ ከዓ ተኸዲና ማዕሪጋ ንሪየሉ ሰዓትን ዕለትን ይሃሉ ሎም ዓንቲ ዝሓገዝኩም ሕዋተይ ከዓ ጸጋኹም በረኸትኩም ይብዝሐልና ሰላም ንዓኻትኩም እግዚአብሔር አምላኽ ዘለኹም ይብዝሐልኩም ሰላሙ እሞ እዚ ምስሊ እዚ ኣብ ዘለኹም ኮንኩም ትሪእዎ ሓተይ ወገናተይ እዚ ምስሊ እዚ ሸር ብምግባር ላይክ ብምግባር ናብ ዝበጽሕ ንኽበጽሕ ናይ ሰምዕ ናብ ዘይሰምዕ ንኽሰምዕ ነዚ ራእይ ንኽርኢ እንዳገበርኩም እዛ ገዳም እዚ ዕርቃና ንኽትወጽእ ከም ፈቃድ አምላኽ ሰላም ንዓኻትኩም سلام عليكم.